السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم الروسيت متاعنا عصيدة عربي، عصيدة البيضة بمقادير مضبوطة، واللي ما يعرفش يعملها يتفرج في الفيديو هذا بقدرة ربي يتعلمها، وخصوصا المبتدئات نقول لهم الفيديو هذا خاص ليكم. شوفوا المقياس، أخذوا أنتم الكاس اللي تحب. أوكي، أنا خذيت الكاس هذاك، عبيت فيه الفرينة، وخذيت نفس المقياس هذاك ماء. يعني الكاس هذاك خذيته نفس المقياس ماء، خاطر ما عنديش كاس آخر يشبه له هذاك، علاش عبيت في حاجة أخرى. حطيت لهنا مغرفة سكر وربع مغرفة ملح باش نعدل الجو. وحطيت الفرينة. أول حاجة أنا نخدمها في البارد كما تشوفوا بالطريقة هذية، نخدمها في البارد باش نحي الكعابر اللي يجيو فيها. وهكيكا هو عصيدة السميد ما تستحقش الخدمة هذية، الوحيدة اللي تستحق الخدمة هذية هي الفرينة. نزيد عليهم لهنا كاس غير ربع ماء، يعني بمعدل كاس ونص بالضبط استعملت الماء، هذا هو اللي استعملته. وكما تشوفوا فيها اتحلت، ما عادش فيها لا كعابر لا حتى شيء. السكر إذا كان تحطوا فيها، فما ناس راهي تحط أكثر كمية، يعني مثلا يحطوا قريب 3 مغارف سكر. في نظري أنا حطيت مغرفة يكفي، خاطر بعد كي باش ناكلوها بطبيعتنا نحطوا السكر. نمشي وتوا باش نطيبوها فوق الغاز، نحطوها على نار متوسطة، يعني مش الكانون الكبير نحطوها في على واحد نارو متوسطة، ونقعدوا نحركوا فيها وندوروا. شوفوا التدوير راهو ما يكونش من الفوق الفوق، لا، التدوير نبداو من القعر واحنا نخرجوا، يعني نحركوا بالكدا بالكدا باش ما تلصق لناش. وكذلك يلزمنا اللي نطيبوا فيها، الحاصة اللي نطيبوا فيها تكون خشينة شوية، ويا حبذا تكون تيفال باش ما تتلصقش. وهذا هما لي كونساي اللي عندي كما تشوفوا هاكا من القاع، وانا نخرج، يعني نحك في القاع ونخرج باش ما تلصقش فيه الفرينة. وكينا ما عملنا حتى شيء. الفرينة يلزمنا نقعد نطيبوا فيها بالكدا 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 باش ما يعني على خاطر اذا كان ماهيش طايبة راهي تقعد توجع الكرش. اقل حاجة 20 دقيقة وانا نخدم فيها. هاكا ملي حطيتها على الغاز للي كملت ما يعادل 20 دقيقة وانا نخدم فيها الخدمة هذية. وتو تشوفوها في الاخر كيفاش نتحصل عليها، تكون يعني العجينة كيفاش تكون متحصلة عليها. الحقيقة تحب جهد كبير، تحب واحد اللي عندهم الظهر والرقبة والدنيا الكل، نقول لهم غير ما تتعبوا رواحكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. كما تشوفوا نقعد نحرك ونزرب ورا بعضه، ونهز من القاع ونحل على الجناب هكا، يعني شوفوا واحد يدلك فيها. ونكمل هكايا حتى لين وهي تبدا هكايا تترشق. شفتوها كي تبدا في المرحله هذيك، تبداو انتم تريقلوا فيها هكا وهي تترشق، ونقعدوا نقلبوا ونقلبوا ونقلبوا للي شفتوا المرحله هذه اقل شيء تاخذ لكم 10 دقائق من وقتكم باش الفرينه تكون طايبه. راي اهم حاجه انه الفرينه تكون طايبه.
وكما تشوفوا فيها أخضر، ما فيهاش حتى تكعبيرة. علاش؟ خاطر عملنا لها كل شيء من الأول وهي في البارد. هاكا مرة ندور باليد اليمين، مرة ندور باليد اليسار، وربي قدرنا ونكملوها هكاكا ومن القاع وندور. وإذا وصلتوا معايا لهنا في الفيديو ما تنسوش اللايك والبارتاج والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد، ومرحبا بكم. هيك مصلي على النبي، كما يقولوا فيها خيط واحد، كي طالعة خيط واحد. شفتوا الحركات هذه كما قلت لكم أقل شيء 10 دقائق قعدت فيه. يعني مهم على الاخر انه العصيدة تكون طايبة، خاطر الفرينة راهي تقلق في المصارن كي تبدا ماهيش طايبة. بالنسبة للتكستور متاع العجينة كما تشوفوا فيها لا هي مرخوفة ياسر ولا هي مكبوسة ياسر. عفوا. هايكا شوفوا ما شاء الله، شفتوها مصلي على النبي تهبل جيت. نحضروا الصحن متاعنا اللي باش نحطوا فيه ونفرغوها، ولهنا هاني فرغتها. الحاجة اللي نعملها توا نغطس يدي في الماء، هاكا الماء نغطس يدي في الماء ونبدأ نستوي فيها. علاش؟ أول حاجة باش ما نتحرقش، ثاني حاجة باش البات ما تلصقش في يديا، العصيدة باش ما تلصقش في يديا. هذاك علاش يلزمنا نبلو يدينا شوية. فما ناس تحبها بالزيت زيتونة، فما ناس تحبها بالزبدة، فما ناس تحبها بالعسل. الحرية التامة ليكم، تعملوها كيف ما انتم تحبوا. نعمل الحفرة تاع العادة والعوايد، اللي يحب يعملها بكاس واللي يحب مغرفة. انا اخترت بمغرفة كيما نعملوها الجدود متاعنا وامهاتنا والكل، مش بالضرورة بالكاس. الكاس تغطسه في الزيت وبعد تدور بيه. حطيت الزبدة متاعي كيما شفتوا وزينتها بالتمر. تحبوا تزينوها بالفاكهة تحبوا، هذاك الاختيار ليكم والتزيين ليكم. ما بقى لي كان باش نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله، وإلى اللقاء. دمتم بخير.